السلام عليكم خاوتنا، امسية طيبة للجميع ان شاء الله. فيديو جديد وسلعه جديده. اليوم رانا le 12 سبتمبر، دخلت عندنا سلعه خاوتي، كلش راهو متوفر ب la quantité ان شاء الله، كلش راهو كاين خاوتي. الحاجة اللي راهي موجودة في السوق نسيو بربي ان شاء الله ديما نوفروها لكم. تفرجوا معنا مليح خاوتي، راح نبداو لكم ديما كيما مولفين، ديما بالتليفون le moins cher خلاص ونجيو طالعين. تبعوا معنا مليح، ال j'aime وال partage تاعكم يدعمنا بزاف ويخلينا ما نحبسوش ونتهلا فيكم ان شاء الله. تبعوا معنا مليح خوتي la vidéo، j'aime و partage. نبداو لكم بالهاتف le moins cher خلاص عندنا في المحل اللي هو OnePlus. راح نسمي لكم تليفونات خاوتي، la fiche technique شوفوها في اليوتيوب، parce que كون نعطيكم la fiche technique راح يطول بزاف la vidéo، راح نطولوا عليكم خاوتي، وحنا ما بغيناش نطولوا عليكم، juste نعطيكم السومه برك واش كاين واش ما كانش. 1550 232، la batterie 5000، la version globale، marqué عندك مليح. Realme C11 232، تقطع شوية ورانا وفرناه، 232، la batterie تاعو 5000، 1650، حاجة بزاف مليحه، بعنا منها ما شاء الله. Redmi 2C، 2C في 364، 1990، فيه processeur باهي اللي هو MediaTek G85، la cam 50 ميجا بيكسل، تليفون مليح قل من 2 ملايين. المحبوب تاع هذا الايام اللي راهو داير حاله راهو متوفر، Redmi 10 اللي راهو داير حاله هذا الايام، 464 و la batterie تاعو 5000، 2170، 2170. اللي خصاتو حاجة في الفيتنام و 464 وفي السامسونج في ال Galaxy، درنا له سومه هايلة، 2280، A04s، فيه 464، la batterie 5000، fast charge، l'écran مليح لاباس ما شاء الله، وفيه fast charge Type-C منا flottée يجي. ربي يبارك، ربي يبارك ما شاء الله. قلنا 2290 وب les couleurs خاوتي. كي نفوتو لل Oppo نلقاو ال Oppo A17، 464 و la batterie 5000، ربي يبارك، la cam 50 ميجا بيكسل، شكل بزاف مليح خاوتي، متوفر في الالوان تاعو في زوج. السومه درنا له 2490. ال A14، ربي يبارك، هاتف بزاف مليح في سامسونج هذه الايام ما شاء الله، 464 و la batterie 5000، في fast charge، la cam 50 ميجا بيكسل، ربي يبارك، couleur مليحة بزاف هذه ال grenat وعندك ال vert. السومه 2580، سومه بزاف هايلة خوتي. كي تبغيها سمينه ورخيصه ننصحوك بهذا الهاتف ال Infinix ال Hot 30. شو هذاك ال design، ربي يبارك، فيه 828 المواصف تاعو، فيه ال processeur G88، شحن سريع 33 واط، الشاشة 90 هرتز، la RAM تاعو تطلع حتى 16 جيجا، ربي يبارك. درنا له سومه هايلة اللي هي 2590، اللي حوسها سمينه ورخيصه. نفوت لكم لهذا المحبوب ال Realme 8i في 428، تليفون مليح بزاف، فيه l'écran تاعو 120، فيه processeur تاع العاب اللي هو G96، سما ما شاء الله. السومه 2900، 2890 نحسبو لخاوتنا. كي خصك هاتف في جوية 3 ملايين هكذاك في ال Redmi، ننصحوك بهذا الهاتف اللي هو Redmi 12، ليك هذيك الاناقة وهذوك المواصفات ما شاء الله، فيه G88، شحن سريع 18 واط، la cam 50 ميجا بيكسل، يشبه شوية لل iPhone، ربي يبارك. درنا له سومه هايلة اللي هي 28 ونص، 28 150، ويستاهلوها خاوتي. عندنا ال Realme 9i 628، بعد ما تقطع راهو زاد توفر عندنا هذا في 628 ماشي في 464 خاوتي. سومه هايلة ان شاء الله، درنا له 31 ونص، 31 و50، ما شاء الله. تليفون Snapdragon 680، fast charge 30 ولا 33 واط، ربي يبارك، بعنا منه خيرات ربي، قلنا 31 ونص. ال Redmi Note 12، اسمع مليح، السومة 31 و90، 628، سومة أول مرة نبيعو بها. Processeur Snapdragon، تليفون باهي بزاف خاوتي، كبير في اليد، AMOLED، la cam 50 mégapixels، 31 و90، Redmi Note 12. نطلعوا شوية في السومه، نلقاو C55 628، وكاين حتى ال 8256. 628 درنا لها سومه هايلة اليوم اللي هي 33 33، نحسبوها لكم 33، الى 33 ونص لا والو، 33، 3 ملايين و300 في 628. Realme 10، الهاتف المحبوب، راهو متوفر في سلعة اليوم 828، وعندنا حتى ال 8256. ال 828 خاوتي درنا له 33 ونص، وال 8256 درنا له 36 و80. سوما هايلة خاوتي، processeur G99، les couleurs كاينين و la quantité كاينه عند خوكم اشرف. نفوت لكم للاواخر من شركة ال Oppo، Oppo A78، هاتف راح يدير حاله الايامات الجايين خاوتي، هاتف بزاف مليح. عشاق ال Oppo، فيه 828، ماشي 828، 8256، وفيه سومه هايلة اللي هي 37 و90. تليفون هايل خاوتي، فيه ال AMOLED. من بعد ان شاء الله رانا نحطوه في publication وحده مع المواصفات. نجيوكم درك لل Realme ال11 الاواخر. السومه والسلعه والاواخر ديما تلقاوهم عند خوكم اشرف. Realme ال11 في 256، ربي يبارك، درنا له سومه هايلة نهار اليوم، سومه imbattable ان شاء الله، اللي هي 42 و 80، 42 و 80. تليفون مليح بزاف خاوتي، مواصفات وسومه. نروح لكم دوكا لل 10 Pro Plus، هاتف ثاني راهو داير حاله هذه الايام، راح نعطيوه بال marteau، dommage. سومه مليحة بزاف خاوتي اللي هي 43 ونص. 10 Pro Plus، 10 Pro Plus، ما شاء الله، هاتف بزاف باهي. نجيكم ثاني للاواخر تاع ال Realme 11 Pro Plus، راهو توفر خاوتي في سلعه اليوم، ربي يبارك. Fast charge 100 watts، la cam 200 mégapixels. درنا له سومه هايلة بزاف، ناس تحوس عليه هذا، درنا له سومه هايلة اللي هي 64 ونص، 6 ملايين و450، 6 ملايين و450. ليك هذيك الاناقة وهذاك ال couleur، ما شاء الله، l'écran ايج، ربي يبارك. نختم لكم سلعة اليوم بال A54 في السامسونج، راهي زادت توفرت خاوتي وديما متوفرة عندنا بإذن الله تعالى، ما تخطيش من المحل. اليوم جبناها لكم بسومة هايلة، الخطرة فات بعناها 64، ونهار اليوم نحسبوها لكم غير 63، سومة هايلة ان شاء الله خاوتي. وبال A54 نكونوا كملنا لكم هذا la vidéo وسلعة اليوم. مازال سلعة تاع الكابا خاوتي، نفيريفيوها ان شاء الله ونحطوها في فيديو جاي باذن الله تعالى. ال j'aime وال partage يخليو ديما منشوراتنا يخرجوا عندك وتدعمنا، وبارك الله فيكم خاوتي، الناس اللي راهي ديرنا في les j'aime وراهي تبارطاجينا، جزاكم الله كل خير واحبنا واحبكم الذي احببتمونا فيه. ربي يحفظكم خاوتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Partagez عندك، partagez le maximum.